على شكل توصيات خرجت نتائج منتدى أمريكا والعالم الإسلامي. يدرك المشاركون من مفكرين وخبراء ورجال دين أن اللقاء وتبادل الرأي والشكوى أحيانا لا يمنحانهم سلطة اتخاذ القرارات الحاسمة والمصيرية. كل ما في وسعهم بحث مستفيض وعصف ذهني خلف الأبواب المغلقة. قد تعني تلك الجهود شيئا لمن يملكون السلطة كالرئيس الأمريكي باراك أوباما الذي خاطب المشاركين في المنتدى عبر رسالة مسجلة وأوفد وزيرة خارجيته. كما اعتبر حضور أمير دولة قطر الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني إحدى الجلسات بعد 4 سنوات من الغياب من مؤشرات جديد محتمل قد تتمخض عنه هذه الدورة. هذه محاولة للحوار بين المسلمين وغيرهم لتجاوز الحواجز، وأعتقد أن ذلك أمر رائع، فنحن نحتاج إلى الحوار، ولا أؤمن بنظرية صراع الحضارات، ولا أعتقد أن هناك صراعا من هذا النوع. ومن الجانب الإسلامي لا تنعدم التطلعات والآمال، لا سيما في أن يكون قراره بيده. أن يكون هناك إصلاح سياسي من داخل العالم الإسلامي دون أن يكون ضغط من أي طرف كان، ثم أن تكون الأعمال بدل الأقوال. هذه الأعمال التي نسعى إلى تكريس المصالح المشتركة والسياسات المتقاربة على قدم المساواة، بدل أن تكون هناك سياسات للكيل بمكيالين على مستوى السياسات الدولية. في الجسد الإسلامي جراح كثيرة يقول بعض المشاركين: العراق وأفغانستان والصومال وباكستان واليمن وفلسطين وقضيتها المركزية لدى العرب والمسلمين. قد تكون اللائمة في ذلك كله على السياسة وتعارض المصالح والرغبة في الهيمنة. فهل للأديان نصيب من العتاب؟ Religions cannot be a cause of friction or conflict. الأديان لا يمكن أن تكون سببا في الاحتكاكات والصراعات، وإنما هناك من يوظفون الدين لمصالحهم وخدمة قضاياهم. الدين وسيلة لتعزيز الاحترام المتبادل والتفاهم والتعايش. رجال الدين أريد لهم في هذا الملتقى أن يقوموا بدور دبلوماسي، وأن يكون السياسيون أكثر إنصاتا لهم. مرة أخرى قد لا يملك منتدى أمريكا والعالم الإسلامي من السلطة إلا الرمزية، أما منظموه فيرون فيه وسيلة متزايدة الأهمية. أعتقد أنكم تلاحظون تقدما حقيقيا عبر السنوات. فخلال الدورات الأولى كان الأهم بالنسبة للقادة هو اللقاء، لأن الطرفين لم يكونا يعرفان بعضهما بعضا، ومع مرور الوقت تطورت العلاقات من خلال الحوار المستمر. رسم ملامح مرحلة جديدة في العلاقات بين أمريكا والعالم الإسلامي، هذا هو شعار هذه الندوة التي اختتمت الآن. فإلى أي مدى تحققت تلك الأهداف؟ بداية الإجابة قد تتبلور في الدورة المقبلة في واشنطن. طيب، هذه الجزيرة، الدوحة.